السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نقول لكم الاثمنه ديال الاسعار ديال المواد الغذائية. هنايا عندنا 5 لتر ديال الزيت ليو داير 18 100 ريال. هنا عندنا ال paquet ديال الملح ديال كيلو داير 2 دراهم الوحدة، خديت منهم جوج. هنايا fromage bacon 96 حبه ديال 60 درهم، ناقص في الثمن. هذا هي paquet ديال سنيده 10 دراهم فيها 2 كيلو. هنايا مربى ديال المشماش، نشوف هنا الورقة شحال داير لي، داير 460. هنايا هذا تا هو داير لي 480. مطيشه ميدو 460. شعرية الصغيرة خديت هذه الصغيرة 6 دراهم. هادو خمارات، خديت خمارات وفاني، هادو دايرين 90 ريال الوحدة، 90 ريال. هنا رابع ديال الفول 4 دراهم. هنايا رابعه ديال البزار، ما عرفتش شحال داير الثمن ديالو، داير 10 دراهم. هادو كنور ديال البقري، كنور ديال الدجاج وديال الحوت وديال الزعفران. هادي ديال الزعفران 70 ريال، كيقول لي 4 دراهم كيخلي لي 70. وهادو 140 ريال الوحدة، 7 دراهم 140. هنا صوص الصوجه دايرة هي 10 دراهم الصوجه. هنا فرماج ديال الساندويش، هذا حيت احمر داير ليه 380. كاينه ماركة ديال الفرماج ابيض، اللون ديالو ابيض، كيكون داير الثمن ديالو 360، هذا 380 حيت احمر. هنايا عدس خديت غير نص كيلو ب 360، ب 300 ريال، عفوا الكيلو 300 ريال الكيلو، 320. ناخذ غير نص كيلو ب 160. هنايا دانون، هذا كنخليه غير الكيكه، دانون ديال البنان. هذا ديال الشوكولاتة هو كنخليه غير باش ندهن به كيكة، هذا تا هو كذلك. هذا اللي لبنتي الصغيرة مفيد. مبغيتش نقولها دانون لحقاش الحانوت حدانا. هذه عطريه ديال الحوت، هذه 5 دراهم، هي عطريه ديال الحوت. هذا كاكاو مر باش نصاوب كيكة، ما عرفتش هو الثمن ديالو شحال حسب ليا. هو هنايا كاكاو 220. هنايا الزبيب، خديت داك الزبيب الغليظ 300 ريال رابعه. هنايا السميده الغليظة والسميده الرقيقة، السميده الرقيقة باش نصاوب حرشه. خديت كيلو لاروب، كيلو لاروب. هنايا خديت الطحين ديال القمح، انا نوريه لكم. هنا واحد الطحين، هذا الطحين سميتو عربية، كيجي في هذا في العجينة كيجي زوين وكيخبزو كيجي زوين ورطب. غنقرب لكم باش تشوفوا. وهذا الطحين العادي ديال القمح، بجوجهم كيتعجنوا في الخبز. هذا البنات 180 ريال كيلو، خلى لي 160 بنخاله ديالو، قيه كامل النخاله ديالو. هذا 160 ريال، وهذا 4 دراهم، هذا 4 دراهم الكيلو. هذا عربية زوين. عاد هذا تا ديال الماعن، هذا 260، هذا زوين. هذا ديال الماعن فيه كيلو، كيتقام اقتصادي، 260 ريال ديال الخدامة. هذا خديت هادو les champignons معلبين، جوج، وهادو ديال بيم، هادو خديتهم من بيم. هذا اتاي ديال العز، فيها نص كيلو، فيها 500 غرام. اتاي ديال العز ب 30 درهم، فيها برومو هادي، يعني كبيرة، واخا كتبان لكم صغيرة راه كبيرة. 30 درهم هادي، فيها نص كيلو، واتاي ديالها زوين من بيم. هادي حتى هي من بيم، هادي حتى هي من بيم ب5 دراهم. هادي كتقام اقتصادية، فيها 400 غرام من بيم، 5 دراهم هادو كديري في بيم. هذا الفيس حتى هو ديال بيم، حتى هو 400 غرام. صافي هذا الشيء اللي خديت، هادشي اللي خديت ديال التقضيه ديال الشهر شاركته معاكم. وهذا هنا خديت خنشه ديال التريه، موالفه كناخذ غير ديال 10 كيلو، دغيا كتقاضى ليا وكنرجع نجيب. دابا نجيب خنشه ديال 25 كيلو من الاحسن. خديت هذه تقامت عليا ب 2050 ريال، كتقام الخنشه احسن من بقيكم ما تجيبي 10 كيلو. صافي هادو تا هما كان نسيتو في البلاستيكه. هذا glace وهذه la mousse باش كنصاوب كيكة.